بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا جميعا على خير وبخير وصحة جيدة بإذن الله. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نقدم لكم حقيبة الحج بالنسبة للرجال. أول شيء خصكم تشريوه هو الإحرام إن شاء الله، يعني تحتاجوه ملي تبغيو ديروا العمرة وملي تبغيو ديروا الحج إن شاء الله. يعني تحتاجوه النهار الأول ديال العمرة، من بعد تحتاجوه نهار التروية ونهار عرفة ويوم النحر كتحيدوه. هلا بالنسبة للإحرام، بالنسبة للزوج ديالي كان خدا جوج، بالتالي قالوا له ما كيتحتاجش بزاف ورد واحد وخلى واحد. الشكل ديالو زوين، يعني خدا هذا مع هاد الصنطه ديالو. هنا قالوا له خصك تاخذ ال gilet على حساب la clim. هلا خدا هاد ال gilet، خدا هاد les pantalons. بالنسبة les pantalons الاخرين زائد الجلالب، يعني دفعوهم للمصلوح، يعني مصاوب جلابه و يعني جافادور ديالها السروال الفوقاني اللي غيمشي بهم، جلابه واحدة اخرى ان شاء الله اللي غادي يجي بها هي و جافادور ديالها التحتية وجوج ديال الكوندورات، ويقدر يزيد يدي واحدة اخرى. هو خصو تيمشي لها وعاد يشري يعني الكوندوره الثالثة، ولكن يقدر يدي وحده وعاد يزيد يشري منها. من بعد هذه espadrille شراها في bleu marine، يعني بحال sac à dos. هذه بالنسبة للبلغه ديال الجلابه اللي غادي يمشي بها ان شاء الله. على هذه الصنداله غادي يديرها في الاحرام، ما خصهاش تكون مخيطه. بالنسبة لهادو جوج يعني من نفس النوع اللي خديت انايا، غير هما مختلفين، اللون ابيض وهاد اللون هدايا. راه هادو كاين يعني الطواليت، ويقدر يمشي بها حتى الحرم ولوطيل. راه هنايا كاين هنايا les chaussettes زائد ديك مناديل. هنايا بالنسبة لهاد ال sac اللي فيه الدليل زائد يعني داك اللي كنعلقو في les valises. هادو les chapeaux، كل واحد ديال طربوش، كل واحد ديال جلابه. على بالنسبة لهادو les sous-vêtements يعني واخد 4، وهادو les caleçons واخد 4 حتى هما. bavettes، هي boîte Kleenex، هذا مصحف، هذه la trousse اللي غادي يجمع فيها، هذا الشابو. بالنسبة لهادو ادوات ديال الحلاقة، هنايا جفاف، هذا ديال الصابون، كيس صابون ديال الحجرة. تما غيزيدو وحدين اخرين عاد في عندهم محطوطين. هذا ديال الصابون، وهذا الخيط ديال النشير، هذه فوطه، وهذا sac à dos. بالنسبة هو الحوايج ديالو، يعني من جيت نصور ما كاينينش، كاينين في المصلح. بالنسبة للجلالب وجافادور زائد القندورات كاينين في المصلح مع جلابتي ايضا، جلابتي اللي غادي نمشي بها ان شاء الله. وبالنسبة للماكله، يعني داكشي اللي سبقت وريتكم بالنسبة اللي متبعني و déjà شايف الفيديو اللي قبل. يعني هنا الا بغينا نديرو مثلا بريد ديال اتاي، يعني سنيده، طوب السكر، اتاي، كاين الصابون ديال اللواني، الحسفه ديال اللواني، كاس اللي غنخليوه في لوطيل، هذا كاس اللي غيكون في sac à dos ان شاء الله. نقدر نشارك معكم يعني داكشي اللي غندير في sac à dos كما سبق قلت لكم في الفيديو اللي قبل. هنايا زلافه فيها داك la cuillère وموس، نقدروا نزيدو حتى الطبسيل، يعني على حسب طبسيل وكسرونه غادي نزيدوهم ان شاء الله. هاد الطويصات اللي غيكون فيهم الفواكه الجافه، بالنسبة لهاد الطاسه الكبيرة شوية يعني كاينين جوج، وهاد الطويصات الصغار غندير فيهم الصفوف، وطويصه واحدة اخرى غندير فيها واحد التخليطه ديال الفواكه، يعني يكونوا غير مهرمشين. هاد الوصفة قالها له واحد السيد déjà مشى للحج، قال له كدير داك التخليطه وكدير غير معلقه كبيرة في داك الزبادي ديالهم وكتاكل، يعني كتكون مفيدة. يعني فيها التخليطه، فيها l'acajou، فيها les noisettes، فيها القرقاع، اللوز، الزنجلان، التمر، الشريحه، يعني فيها بزاف ديال الانواع. هادو ادوات ديال الحلاقة، la brosse dentifrice. هذا بالنسبة lingettes ما فيهش الريحة. فقاص، raisin sec. انا فقط كنعاودهم، هذه الشيء déjà درتو في الفيديو اللي قبل. هذه الخميره، وديت الخميره ديال الحلوى و vanille، يعني نقدروا نديرو مثلا تما بطبوطه ولا حريشه. هنايا السفوف، هنايا القرقاع واللوز والسفوف و les raisins secs، يعني نفس الشيء، يعني كما درت انايا درت له حتى هو. يعني هنا الزيت، بالنسبة للزيت عاد غادي نزيد واحدة اخرى، هو الزيت لسيور، عاد غادي نزيد نعمر جوج قرعات وحدين اخرين. غير ما عنديش قرعه ديال والمس، عندي وحده مازال خصني وحده اخرى، يعني تقريبا دابا عندي جوج، مازال خصني الثالثة اللي غندير فيها زيت لسيور. لان بالنسبة لهاد القراعي يعني صحاحين ديال والمس، ماشي بحال يعني القرعة ديال عادية ديال الزيت عادية. هنايا العسل، املو، الصابون ديال الملابس في حاله الا ما كانش مثلا la machine، يعني غادي تصبن بيديك. هادو ديال الحمام. بالنسبة لي انا قلت لكم غادي ندير الحقيبة ديال الرجال، ولكن كنبين بعض مرات شي حوايج خاصين بالعيالات فقط، يعني عندي مجموعين هنايا ديال العيالات وديال الرجال. alors نفس الشيء بالنسبة له، هو غيكون عنده حقيبة ديال الدوش، وغيكون عنده حقيبة ديال الدواء. بالنسبة لهذا مصحف، هذا النوع ديال المصاحف يلاه خرجوا، مصحف المعلم، يعني فيه التفسير فوق الكلمة، فيه التجويد pardon فوق الكلمة. بالنسبة لهاد les sacs à dos وشاري في الازرق وانا شاريه في ال gris، يعني من ماركة غزاله تبارك الله ما شاء الله. يعني شريناهم تقريبا من مول الجملة، فيه شحال ديال الجيوب وصحاحين. يعني من الجملة بالنسبة للثمن 210، يعني الثمن ديال الجملة، وساومناهم في بلاصة واحدة اخرى كيقولوا 250. دابا تقريبا سالينا بالجميع، يعني خصنا نديرو في les valises ان شاء الله باش نشوفوا الا بقات لنا شي حاجة ناقصه نوليو ناخذوها ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كاين، دمتم في رعاية الله وحفظه.